استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد النائمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مجيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم وفقنا لاجتلاب الفضائل وجنبنا من اكتراه الرجائل ربنا تقبل منا أعذارنا وسلم أمورنا وصحح مخطوننا واقضي ديوننا وبلغ أملنا ووسع رزقنا وجودك يا جواد اللهم إنا نسألك السلام والعافية علينا وعلى الحجاج والغجاة والمسافرين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين في برك وبحرك إنك على ما تشاء قدير يا نعم المولى ونعم النصير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اجعل أولادي من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعلهم من أهل السوء وأهل الضير اللهم بارك لي في ذريتي واحفظهم ولا تضرهم وارزقني برهم اللهم آتني رضاك في الدنيا والآخرة واحتم لنا بالسعادة والشهادة والمغفرة رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.